تسجيلات الجبالي. تسجيلات الجبالي. تسجيلات الجبالي بإدارة أمجد الجبالي. جبالي. Recording جبالي. سامي الغالي، كل التهاني لأعمام العريس أبو عبد الله الغالي وأبو كفاح الغالي وأبو نضال الغالي وأبو هشام الغالي ولأبو حمزة وكل أعمامه. وعراي المثل شو بقول؟ تلتين الولد لأعمامه. نزلت عالدك خزامة تتميل مثل اليمامة، على وادي بسب قدامي وتحلى هالدك زيادة بزيادة بزيادة. ودبيك وطبان متوسخن الكراني اتياري بندح موال خلفي رد الرداني رداني رداني. يا يا ويلي يا ويلي يا ويلي. يلا يا عرب الشرقية تكل جاسر على الجاسر، يا عرب الشرقية تكل جاسر على الجاسر، وانا بهوى بنيتكم عالبعود ماني قادر، وانا بهوى بنيتكم عالبعد ماني قادر. عشان نشان عشان. سرحوني بغنمهم حملوني عصايا، سرحوني بغنمهم حملوني عصايا، حرموني قعود البيت ومسمرت الصبايا، حرموني قعود البيت ومسمرت الصبايا. يا ويلي. عيش ابو كفاح، ارفع. قدع شد عشو. ابو شام وتهمو يا حبيبي بريني، تهموني وتهمو يا حبيبي بريني، لو على المصحف حلفوك لا تحلف ولا ترميني، لو على المصحف حلفوك لا تحلف ولا ترميني. ابو نضال وتعيش. ها ها. وين الاسمر الغالي؟ الشباب تحية عندنا هون، تعالوا هون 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 هون. حبيبنا ابو حمزي تعيش. هلا ابو هشام يا غالي. هلا هلا هلا. ولعمامه حبيب ابو هشام وابو حمزة اوعى تنسى، وابو رضال، وثلثان الولد زي ما قالت الحجة، او 99% من الولد. المثل قديم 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 قديم، عمره اسبوع. ثلثين و99 و17,000 من الولد لعمامه. هلا ابو سعد. لك يا سمرة يا سمرة كاس حبك جرعيني، لك يا سمرة كاس حبك جرعيني، قبل ما تصدميني جرعيني. يا ويلي. ها والله.